جامن بوب مارلي. توصلنا لما 3:46 دقيقة. توصلنا لقيت بوان جمعيتي. بوان جمعيتي. شمس فم وجمعيتي بالاشتراك مع الاتحاد الأوروبي يقدموا لكم بوان جمعيتي. بوان جمعيتي اليوم يا جماعة مع جمعيتي اللي هي اللي عاملين بوان جمعيتي نقص الاتحاد الأوروبي بحضر. ولا مرة جاية نجيبوا الاتحاد الأوروبي. علي بوزويدة من جمعيتي. أهلا وسهلا. مرحبا بيك ومرحبا باللي يسمعوا فينا الكل على شمس فم. صافا جوك باهي؟ والله لاباس الحمد لله. هات نقعدوا في الكونسيبت. ولا عرفني بجمعيتي. والله جمعيتي ان بروجي كان من بدينا فيه من 2013 مع الاتحاد الأوروبي وبريتش كونسل والريزو ميديتيرانيان دي دروا دو. كان بروجي يهتم انه نلموا الباز دو دوني نتاع الجمعيات اللي موجودين في تونس باش نعرفوا فاش قاعدين يخدموا الجمعيات. ومن بعد بشويه تطورت الفكره انه من الانوير نتاع لي اسوسياسيون ولينا نحكيو على لي بروجي نتاعهم، ولينا نحكيو على معلومات متعلقه بالليزوبورتونيتي، معناها فرص التمويل وفرص تشغيل للمجتمع المدني. منها هي من بعد ولينا نلموا الباز دو دوني نتاع لي بايور دو فون فاش قاعدين يخدموا في تونس، الاستراتيجيات العمل نتاعهم، ونكتبوا دي زارتيكل. تطورنا بشويه في السبع سنين هذوما لاني ولينا جمعيتي .org سيت، ومعانا برشا بروجيات اخرين منهم بوان جمعيتي، منهم الكوركينج سبيس نتاع جمعيتي في خير الدين باشا، منه بروجي بلادي اللي هو يعنى بتطوير قدرات المجتمع المدني في كل ما هو كوميونيكاسيون. خدمنا في عم نعملوا دي زيتود دو فيزابيليتي نتاع لي بروجي باللي بايور دو فون. مثلا نجي بايور دو فون من برا يحب يخدم على تونس، نحن نعملوا له ايتود كامله مع لي بارتنير شكون ينجم يخدم، شكون من ينجموا يتعامل معاهم في الدوائر الحكوميه انسي دو سويت، البلايص اللي ينجم يخدم عليهم على لي بوزوان نتاعو انسي دو سويت. اي توا قاعدين نخدموا في بوان جمعيتي كيما الفرصه هذه انه نعطيو فرصه للمجتمع المدني انه يوصل صوته ويحكي على لي بروجي نتاعو ولا الافكار نتاعو. معناها في جمعيتي سورتو السيت اللي هو افيكاس على الاخر يعاون برشا الجمعيات. اي هذيك البارتي نحن في الايسبرغ، هذيك البارتي الظاهره من الخدمه نتاع جمعيتي اللي هو جمعيتي .org. كما تشوفوا السيت، يعني ادخلوا عليه. انا ننصحكم للشباب ولا حتى اللي يلوج على خدمه ولا يلوج على ولا حتى اللي يحب يعرف عن المجتمع المدني في المجتمع المدني ولا يحب يبدا عنده اكتيفيتي في الجهه نتاعو، نجم يلقى دي روبريك موجودين. فما الانوير نتاع المجتمع نتاع الجمعيات في الجهات بالتيماتيك، فما لي بايور دو فون كل واحد فاش قاعد يخدم، فما الاجندا نتاع المجتمع المدني لي زيفينمون والانشطه الموجوده. تنجم تلقى زاده انوير نتاع لي زيكسبير نتاع جمعيتي. نحن ريكوموند 100 شاب انهم يعاونوا الجمعيات في الجهات انهم ينجموا يخدموا. فما تلقاو زاده البارتي اكtualité، نكتبوا دي زارتيكل على الجديد نتاع المجتمع المدني والا دي زاستوس ينجموا يتعاونوا في الخدمه نتاعهم. فما البارتي الاخرانيه اللي هي لي ريسورس. كل جمعيه مستحقه انها يكون عندها كيما لي دوسيي ولي دوكيومون، كيفاش تعمل فيش دو بروجي، كيفاش تعمل ابيل كانديداتور، كيفاش تعملوا بصحيح، كيفاش تكتب حتى كومونيكي دو بريس. هذوما كل موجودين زاده في السيت نتاع جمعيتي، اللي هما حاجات والله مش سهلين، لازم الواحد يتفرم عليهم. معناها نحن في جمعيتي زاد عندنا بارتي اخرى اللي هي الكوركينج سبيس اللي قلت لك عليه، انه نحن نحاولوا انه كل مره نعملوا دورات تكوينيه مع المجتمع المدني على حاجات بازيك ينجموا يتعلموهم لي اسوسياسيون باش نجموا يخدموا في خدمتهم اليوميه. سؤال اي واحد يسمع تو نجم يسأله، اللي عنده فكره ولا اللي عنده هدف يحب يعمل ولا حاجه يحب يخدم عليها، بيان ايفيدامون يلزموا يعمل جمعيه باش يتحرك في الاطار هذاك، والا يمشي في جمعيه موجوده في الجهه نتاعو. وفرضا الجمعيه ماهيش موجوده، معناها الفكره ولا الكونسيبت ماهوش موجود، ينجم يمشي لبوان جمعيتي، ينجم يكلمنا بالتليفون، ينجم يكلمنا بالفيسبوك، ينجم يكلمنا على ميل، ينجم يجينا للبيرو، نجم نعاونوه من جوسكا زد، من الحرف الاولاني اللي يكتبوا في الجلسه العامه الاولانيه ولا 3 عباد اللي يمشي تاع التكوين حتى يكشي اللي ينجم يلقى فينانسمون ويبدا يخدم في البروجي نتاعو. نوصلوا معاه حتى للإيفالواسيون كان هاك. للسنوات الجايه السنوات الجايه من جمعيتي
السنوات الجايه برشا خدمه مظاهر برشا خدمه. اهم الحاجات نحن نخدموا عليهم اللي هو فما باش تطرح في الايامات القادمه بروجي كبير على دعم المجتمع المدني من جانب الاتحاد الاوروبي، البروجي روز. هذا نحن شركاء فيه مع جمعيات اخرى، تو هما نهار اخر يحكيوا على البروجي هذا، نحن بارتنير معاهم باش نحاولوا انه نعملوا كما لاكومبانيمون على الجمهوريه التونسيه للجمعيات في كل شيء. هذا هو البروجي. ممكن قيمه التمويل نتاعو في 22 مليار باش نبداو عارفين على شنو قادمين. اي من اقوى التمويلات اللي موجوده في تونس على 3 سنين 4 سنين الجايين. هذه الخدمه الاساسيه اللي نحن باش نخرطوا فيها. نحن في جمعيتي حتى كشي 2021 عندنا البروجي هذا اللي نخدموا عليه، هو الفيرسيون 3 نتاع جمعيتي .org اللي هو الكوركينج سبيس، اللي هو لاكومبانيمون دي اسوسياسيون في تو سكي كومونيكاسيون و كيلكو بروجي دي انيشيتيف صغيرونين. اما بعد 2021 كيف نعملوا ايفالواسيون للي خدمناه قبل، واش نحاولوا نلانسيو حاجه جديده للمجتمع المدني بالطبيعه بعد دي كونسلتاسيون في التيران وحاجات اخرين نحاولوا انه نخدمهم كيما الفوكس جروب كيما البرين ستورمينغ باش نحاولوا نخرجوا اكثر ما يمكن معلومات من المجتمع المدني باش نجموا نحسنوا. مازال عندك الوقت وانت ولد الراديو عادة. انا الحاجه اللي حبيت نحكي عليها هما السكسي نتاع بون جمعيتي في بالشراكه مع شمس وغراس شمس، انه وصلنا مثلا جبنا سنين 96 اسوسياسيون راهو جاوا حكيوا في الراديو في 4 شهور. جبنا 30 بايور دو فون، 66 اسوسياسيون، 66 بروجي ولا انيشيتيف حكينا عليها. لي بايور دو فون زاد كيف حطوا دي زوبورتونيتي على الطاوله وتناقشنا فيهم، وانت ولا مالك ولا شاكر اللي كانوا بحذاكم دي اسوسياسيون وحاولتوا تخرجوا منهم الزيت باش نجموا تعاونوا باش حتى اللي يسمع يفهم وكل شيء. دونك خدمنا مثلا هذه نحكي في الكوتيديان كل يوم، راهو كل يوم فما 4 ساعه ديدي للمجتمع المدني بخلاف الدقائق الاخرى اللي كانت في كلكو سوا في الماتينال مع حمزه ولا كور دو لا جورني مع لي زانيماتور الاخرين في شمس. عملنا 18 حلقه كل نهار 4 ولا كل نهار سبت الابدومادير نتاع جمعيتي حكينا فيهم على 18 تيماتيك، ومازلنا باش نحاولوا نزيدوا نقدموا في الايامات الجايه كيف مازلنا باش نكملوا في نهار السبت من 11:30 نهار مع مالك الخالدي. باش نحاولوا كل مره نجيبوا دي انيشيتيف جديده دي معناها توا في بروغراماسيون جديده نهار السبت من 11:30 نهار مازال نسمعوا بوان جمعيتي وتقولوا لنا الفرص هذوكم العباد اللي لوجوا باش يكونوا انجاجي في المجتمع. فما جديد، فما لي زوبورتونيتي، فما فرص، فما الكلمه ليكم اللي هي نص ساعه نحكيو فيها ونحلوا ديبا مع اكتور دو لا سوسيتي سيفيل باش يحكيو على مشاغل الناس كيكو سوا كما حكينا قبل في مكافحه الفساد، في المساواه في الميراث، في القدره الشرائيه، في المشاكل نتاع المياه. هذوما كلهم دي تيماتيك ما كانوش يطرحوا. كنا نسمعهم كان من جانب الحكومي ولا من جانب السياسي، وحتى كي يطرحوا في الجانب السياسي سطحيه ولا لغه خشبيه هذيك سياسه ماشيه في البوليتيك ولا ماشيه في البوليتيك. اما في المجتمع المدني نحاولوا نقربوا للجمعيات ونحاولوا براتيك اكثر. المجتمع المدني كي يحكي في السوجي مش كما يعطيك فيزيون اخرى، يعطيك فيزيون تاع الشارع، يعطيك قرب من العباد كيفاش تخمم فريمون. خاطر راهو فما ديما انا في السوسيتي سيفيل من 2008 فما زوز لغات انا نمن بهم توا موجودين في تونس. فما لغه المجتمع المدني ولغه المجتمع السياسي، وهذوما زوز كومبليمونتير ولو انهم بعاد على بعضهم ما يكملوا بعضهم. نحن نحاولوا نعطيو الافكار. ماذا بينا مرات اخرين هنا باش نطوروا باش نزيدوا نحسنوا. ماذا بينا يكون محاضره معنا دي بوليتيشيان يحكيوا مع مجتمع مدني باش نلقاو حلول تشاركيه زاد كيف نخموا فيها في قادم الايام كيفاش نجموا نطوروا من بون جمعيتي. توا انتوما جماعه جمعيتي كي تعاملوا مع الوزارات فما تفاعل باهي معاكم ولاو يعرفوكم التراكمات؟ نعرف مش سهل. نحن مثلا شريك مع الاداره العامه للجمعيات، شركاء مع الوزاره الخاصه بالمجتمع المدني والهيئات الدستوريه والاحزاب، شركاء مع الانستيتو باستور اللي هو تابع ما بين وزاره الصحه ووزاره التعليم العالي. عندنا شراكات مع
مع الدوائر الحكوميه، اما مازال بينا نزيدوا نحسنوا اكثر. نحن كي نمشيو للبلديات ولا نمشيو للمعتمديات يعرفونا، ما الاكثريه ماذا بينا نخدموا اكثر مع الوزارات. نحن بابنا مفتوح، عندنا برونش كامله على على العمل مع المجتمع المدني، تنسيق مع الحكومه ولا المؤسسات الحكوميه. بشوي نحاولوا نصدر اكثر فاكثر. لازم بشوي خاطر مش نفس الريتم، مش ريتين راهو عليه، معناها المجتمع المدني بريتم اقوى. هم يبدلوا كل 3 شهور، نحن فوالا. لا، والمجتمع المدني كي يتحرك في حاجه الريتم اقوى من الريتم نتاع الادارات وكل شيء. خاطر فما برشا حاجات ممكن محمود راهو لي جون في لي ريجيون يحبوا يخدموا، كل واحد على يضرب على جهته ولا يضرب على الكوز اللي يخدم عليها، يعملوا في حاجات مقتنعين بها وكل شيء. ما نجمش نقول انه في الاداره ما همش مقتنعين بالحاجات اللي يعملوا فيهم، اما فما دوبل فيتيس كما قلت انت. فما المجتمع المدني اللي مثلا كما شفناه في الكورونا والكريز السانيتير هذاك الكل، ولقيناه هو الاولاني وبعد خلطت الحكومه. كما في برشا جوائح اخرين، كما قبل نذكر في نابل وقت اللي صاروا الفيضانات، كيف المجتمع المدني من الاول ومن بعد. اما خاطر لو تيران كما قلت لك، اللي تبدا موجود سور تيران تبدا اون افونس دو فاز مع بارابور اللي موجودين اللي يخدموا. وهذا ماهوش حاجه خايبه. ماذا بينا انه هو اعطيونا الفلوس والامكانيات وسهلونا التعاملات مع الادارات، مش حتى سهلونا، ما تصعبوش علينا ولا ما تصعبوش علينا، خلينا نخدموا تو الدنيا تمشي منظمه. هذا كله انا نحاولوا نحطوه على الطاوله ونتناقشوا فيه. دونك يا جماعه، جمعيتي نهار السبت من 11 نص نهار، الجو اللي مستانسين به، وعلي بوزويده ومالك الخالدي والاجواء الكل، ونور الكعبي والجماعه ولي ديبا وكل شيء. وانا تعجبني برشا راهو الفرص في الجمعيات وكل شيء. الحقيقه حاجه تعمل كيف طولوا فيها ولا يجيبوا اكثر. ما نجموش هو نحن راهو ماذا بينا انه العباد تدخل على السيت، راهو فما نحن نقولوا 3 من 12 ولا 18، دونك ما نجمش نعمل سيسيون كامله وانا نقول شنو فما فرص. تولي تقرا السيت الكل ولا نولي نقرا السيت الكل. نحن نختاروا 3 الاهم، نقولوا نحن نفترضوا اللي هما الاهم، اما فما كل واحد شنو المهم بالنسبه ليه. كما قلت راهو كل يوم نحطوا في 10 فرص تشغيل على الاقل في السيت كل يوم. يعني فما 10 مهدي ميسي والليكيب اللي معاه كل يوم فما 10 فرص تتحط، بخلاف الفرص للمجتمع المدني للجمعيات، بخلاف الفرص للفورماسيون وهذاك واللي ستاج زاد الموجودين. فما لي زيفينمون كيف ما نقصيهمش. واحد يحب ينشط في المجتمع المدني مش كان بالضروره انه يدخل يخدم، ينجم يعطي من وقته ساعه ولا ساعتين في الجمعه باش يعمل اكشن في حومته في جهته، في هدف هو يمن به هذاك انسي دو سويت. هذا هو اللي نحب ننزلوا في بوان جمعيتي بالشراكه مع شمس فيه. اهلا وسهلا. علي بوزويده، جمعيتي نهار السبت من 11 نص نهار تتواصل المسيره نتاع المجتمع المدني. اهلا بيك خويا، مرحبا بيك في كل وقت. عايشك. كانت هذه بوان جمعيتي. بوان جمعيتي، شمس فيم وجمعيتي بالاشتراك مع الاتحاد الأوروبي قدموا لكم بوان جمعيتي.